السلام عليكم خواتاتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيه صحيحه لاباس. تنشكركم بزاف بزاف بزاف، الله يجازيكم بالخير ان شاء الله، الله يعوض كل وحده ان شاء الله. السلام عليكم les filles, je vous remercie beaucoup pour votre courage. Et là aujourd'hui je vais faire un peu de botbot. Je vais le faire avec la semoule et la farine. Et ça on peut le manger avec on peut faire les sandwichs avec, pour les enfants, pour nous aussi. Pour manger le barbecue avec, on peut le boire avec la thé. J'ai la farine, la semoule, j'ai le camoun, le sel et la levure boulangerie. خواتاتي عندي فرينة كتر من السميدة، وعندي الكمون والملحة والخميرة. على بركة الله غادا ندير الماء، وغادا ندير ان شاء الله فرينة. J'ai mis de la farine, j'ai mis de l'eau, je vais faire de la farine. Je vais mettre de la semoule. درت شويه سميده رقيقه ديال العجينه، وغادا ندير شويه د الملحه، ان بو د سيل، وغادا ندير شويه د الخميره. على بركه الله. الكمون نخليوه حتى لافه. On va laisser le camon jusqu'à la fin, comme ça je vais faire la moitié camon, moitié عادي, parce que les enfants des fois ils n'aiment pas manger le camon, mais le camon c'est intéressant pour les enfants et pour tout le monde. على بركة الله. On va faire la العجينة ان شاء الله. بسم الله. On va faire 5-6 minutes. على بركة الله. احنا البنات العجينه ديالنا وجدات، غنفرقوها. on va partager notre pâte. après on va le mettre الكمون، نعجنوا فيها الكمون. هذا نعجنوها حتى يدير فيها الكمون، تميلانجا فيها الكمون. العجن jusqu'à le camon il se mélange avec la pâte. Après on va le laisser qu'elle se repose. Voilà, il devient comme ça le camon. Là je vais le laisser qu'elle se repose. Et là, on va faire travailler l'autre. Un peu de la semoule. On prend des petites boules. ندير عكويرات صغيورين، ما ندوزوهمش في السميده، نكوروهم من بعد عاد ندوزوهم في السميده. العجينه ديالهم ماشي قاصحه ماشي رطبه، بين وبين. من بعد عاد تندوزو هكا في السميده، نحطوهم. الا كورناهم ديريكت في السميده تتشرب هذيك السميده من بعد لداخل، ما تجيش هشيشه. ندوزوها بعدا هكايا، نكوروها مزيان، من بعد عاد نحطوها في السمول هكايا في السميده، نحطوهم تيجيو ساهلين ولذاذ ديال الدار، احسن من ديال الشري. ديال الشري ما عرفاش تيبيعوا بزاف، مع الشاي يديروا في وسط منهم، وديروا بهم لي ساندويتش للدراري في هذا الصيف مع البحر، تيخرجوا الواد، تيخرجوا لي ساندويتش. هذا نعطيكم طريقه لي ساندويتش اللي غادا ندير في وسط منها ان شاء الله. غادا ناخذ هذه ديال الكامون، راه ارتاحت شويه صافي، ارتاحت، ها ارتاحت مزيان. نقطع حتى هي ندير لهم
ناخذ ندير كريسات صغيورين، انا تيعجبوني صغار لي ساندويتش. نحطهم في السميده هكا. اي مرة باغات الخبز يكون ليها زوين اولا البطبوط هكايا ناشف، ما تبقاش دوزوه في السميده في التكراس، حتى تكورو عاد تحطوه في السميده. تكوريه بلاش ما تيلصق ما والو، العجينه رطبه. ندير جوج صغارات هادو فيغ دي بوتيت. احنا مستمرين نكملوهم، ما درتش بزاف، درت غير شويه على قياس، كل واحد يدير قياسه اللي قادر. فوالا لي في هذا نقرصوهم البنات هكايا، نحطوهم ومن بعد نخليهم حتى يخمروا، ما يخمروش بزاف وما خاصش تكون الخميره ناقصه عليهم، تكون بيني وبين. il faut pas le laisser jusqu'à le gonfle bien un petit peu. Après on va le faire cuire ان شاء الله بحول الله. اي والله يسهل الجميع. تنشكر هنيه تنشكرك بزاف بزاف بزاف. الله يلاقينا في ساعه الخير انا وياك ان شاء الله يا رب. هنا غنغطيهم باش يرتاحوا، باش تطلع فيهم الخميره مزيان، ومن بعد نخبزوهم. خواتاتي انا الخبز درتو طيطيب، ها هو تنفخ ما شاء الله. لي في يا لو بان دي ساندويتش البطبوط très joli. Je vais vous montrer comment je le pose doucement dans la poêle. Très chaud, voilà. Il faut que je le prenne doucement ou le pose doucement sur la poêle. غناخدوه عا بشويه ونحطوه باش يتغونفلا. غناخدوه عا بشويه هكايا ونحطوه دوسمون بشويه. حنا نحطوها بشويه باش الخميره ما يهبطش. نحطوها بشويه، نحطوها بشويه باش يطيب يكون منفوخ دغيا تيطيب. ترشوا بشويه د الزيت باش يكون حمر، غير شي شويه هكا ترشوا بالزيت باش يجي شوي حمر. J'ai mis un peu de l'huile, pas beaucoup, un petit peu, comme ça, il sera doré. Voilà, ils sont là, c'est trop chaud. Je vais vous montrer comment ils sont dedans. Ils sont en train de gonfler, regarde. شوف اخواتاتي هما تيغونفليو، ومن بعد غادا نقلبوهم بشويه من الجنب، ناخذوهم ونقلبوهم غير بشويه باش ما يتفشوش، غير بشويه هكايا. Voilà, on le retourne doucement. Comme ça, ça va rester gonflé. On va rajouter un peu de l'huile, pas beaucoup, un petit peu. نزيدو شويه د الزويته من الفوق، غير شويه باش تكون تعطيه اللون بريو. هادي حتى هي نقلبها. فوالا هي تقلبت، من بعد ندير لها شويه د الزيت صافي، ما نديروش بزاف ديال الزيت.
خواتاتي هكا نستمروا تيطيبوا. ها الخبز ها الخبز ديالنا موجود مطبوط، تيكونوا زوينين. نطويها وتطوى في اليد غير باقا سخونه باش نوريها لكم، من بعد نوري لكم لافه ان شاء الله. ملي غادا تبرد شويه نوري لكم كي دايرين من الداخل. ها الشكل النهائي ديال الخبز ديالنا الساندويتش، شي كي تيجي وتيجي بحال البغرير من الداخل. وديال الكمون حتى هو تيجي بحال البغرير ها، والريحه زوينه عطا ديال الكمون. ايوا بالصحه والراحه ان شاء الله تجربوه وغادي يجيكم زوين ان شاء الله بحول الله.